بالمكشوف، يا عيب نشوف الفساد بالمكشوف، يا عيب نشوف الفساد بالمكشوف، يا عيب نخوف ترى الصف كل الشعب علي بكري ولا ثاني حق، يا عيب علي بكري ولا ثاني حق. هذوما ناس وفرت لهم الدولة كل مقومات العيش الكريم. هذوما ناس يحبوا كان على الفوضى، كانوا في انتصاب فوضوي، الدولة مدت لهم يدهم، صحيح منعت الانتصاب الفوضوي لمنع الأمور اللي ما تفرحش جمالية البلاد، ووفرت لهم فضاء بديل. استبشرنا، قلنا جاء السيد الوالي، مرحبا به. هاك تشوف النتيجه، عيطنا 15 يوم، جينا اليوم او زاد حط لنا كاميونه قدام الولايه، كي تحط حتى دبابه نجيو نحن. الدولة وفرت في إطار سياستها، السياسة الاجتماعية، وفرت هنا خمس فضاءات: فضاء بديل مصوبي وفرت 512 مكان، فضاء بديل منجي سليم 67، فضاء بديل سيدي البشير 137، فضاء بديل الجزيرة 92، وفضاء السوق المركزية 58. حينئذ عندنا جملة 866 مكان تم توفيره. عليه حاطك هو السيد الرئيس الجمهوريه، علاش حاطك والي؟ عليه ما هو مش للعباد. هاو نحن 540 عيله حقرنا انت خاطر ما عندك حد شيء. يلزموا نحن نطالبوا السيد رئيس الجمهوريه باش يقيلوا السيد الوالي هذايا. حابين نقول المخرج هذايا اللي يحكي واللي هو قاعد يجيش فيهم ما عندوش مشكل كان مع الولايه. اتضح اللي السيد هذا استولى على عقار على ملك الدولة، والولاية أصدرت في شأنه قرار إخلاء. هذاك علاش قاعد نقول لكم اللي هي مسرحية سيئة الإخراج. العقار هذا سيد الوالي فاش يتمثل بالضبط؟ عقار سكني في نهج أميلكار. الولاية عملت قرار بناء على طلب وزارة أملاك الدولة، عملت قرار إخلاء. احنا قررنا إخلاء من وهو هذه كانت فعل قاعد يجيش ويلقاو في أمور. قال لك الدولة لم توفر لهم باب. علاش؟ قداش من باب تحبوا؟ نحبوا السوق هذاك نتاع منصف باي تحرق، نحبوا يتحل لنا باب اخر، باب ولا اثنين ولا ثلاثه، حتى على الحمايه المدنيه، حتى باش يدخلونا الكليونات. تعرف مشينا لاخر الدنيا والسوق يحل على والباب يحل على سانجوبا. هذوما مسؤولين فاشلين 100% فاشلين. هاك كتبنا لهم في اللافتات، كتبنا لهم كل شيء، فهمتني؟ او يفهموها في اللافته هذاك. لازم باش السيد الرئيس باش يجي المنصف باي، والمسؤول اللي ما خدمناش باش يمشي المرناقيه بطبيعته، خاطر هي فيها برشا فساد. دخلنا من الباب الرئيسي اللي هو اللي موجود ورانا. هما التجار هذوما يطالبوا بباب ثاني في الحيط هذا اللي مقابلنا. باش تفسر لنا انت تو. هنالك جدار، هذوما اللي وراهم الكل دكاكين، دكاكين على ملك الغير. تو في معقول هذايا؟ ما هم يقولوا مضطهدين، حبنا نزيد نضطهدوا العباد، مش مضطهدين بكل. هذه امور تو امور تعجيزيه. ماني قلت لكم قبل اللي هذه مسرحيه سيئه، وخاصه اللي الدوله مكنت هؤلاء التجار، نسيت باش نقول لكم قبليك، من قروض ممتازه من قبل البنك التونسي للتضامن. مكنتهم قروض وتسلموا القروض هذه. القروض هذه على الاقل باش يبداو يقتنيوا الاكشاك، مثل هذه الاكشاك. او عملنا لهم نوع من الاكشاك باش تولي uniforme كل كي بعضها. هكا عملنا التشوير اللازم، الاماكن نتاعهم مرقمه، وفرنا لهم هذوما من البلديه على ذمتهم حينئذ. الاكشاك هذه باللون الاخضر بحر. هما في حقيقة الأمر كما قال السيد الوالي، الأخ يتكلم دولة دولة دولة، الدولة وقفت. الدولة إيش عملت؟ نحن كي نحينا الانتصاب بقدر ما هي تحافظ على جمالية المدينة، الدولة عندها زادة الجانب الاجتماعي. في الإطار هذا وقع تمكينهم من قرارات، إضافة وأنهم وقع فتح خط تمويل عن طريق بنك التضامن وتمتعوا بعض الأخيين ب7000 دينار، إضافة وأنه الولاية ولاية تونس أعطتهم 6 أشهر ما غير ما باش يخلصوا، معناتها من جانفي حتى الماي ما يخلصوش هو.